الدراسات الاجتماعية. أهلا وسهلا، أحلى بنات وأحلى ولاد، بنات وولاد الصف الرابع الابتدائي. الدراسات الاجتماعية من أمتع المواد اللي هتاخدوها في سنة رابعة. الدراسات الاجتماعية في الغالب بتتكون من الجغرافيا والتاريخ. الجغرافيا بتتكلم عن سطح الأرض وإزاي نوصف سطح الأرض والخريطة ورموز الخريطة وما شابه ذلك. وبعدين التاريخ بقى بيجيب لك تاريخ مصر مثلا في عصر من العصور. المهم دلوقتي احنا بنتكلم على الخريطة. بنفرق بين خريطة والصورة. الخريطة دي حاجة رسم توضيحي لسطح الأرض أو جزء منه باستخدام مجموعة من الرموز والألوان ومقياس رسم محدد. ده مفهوم الخريطة أو تعريف الخريطة. لو احنا خدنا بقى صورة من فوق لحاجة مكان معين بالهليكوبتر أو بالقمر الصناعي، بنعرف الصورة إن هي لقطة لجزء من سطح الأرض باستخدام آلة تصوير، حيث تظهر الأشياء في الصورة كما هي في الحقيقة. بنحتاج الصورة دي أحيانا. طيب دي خريطة. رسم الخريطة لابد تتضمن عدة عناصر أساسية. دي خريطة مصر اهي، فيها البحر المتوسط والبحر الأحمر، وده نهر النيل، ودي جمهورية السودان، ودي ليبيا، ودي المملكة العربية السعودية والأردن وفلسطين. احنا بنتكلم عن عناصر الخريطة. لكل خريطة مجموعة من العناصر الأساسية. ايه هي عناصر الخريطة؟ في عناصر أساسية مهمة. عنصر في عنوان الخريطة. عنوان الخريطة ده بيبقى فوق الخريطة ده مكتوب ايه؟ مثلا خريطة مصر، خريطة الوطن العربي، خريطة العالم، خريطة مثلا ايه، الأماكن بتاع توزيع الفوسفات في مصر، أماكن توزيع ايه الحديد في مصر. خريطة بتتضمن حاجات كتير جدا، بس العنوان الخريطة هو اللي يوضح لي ايه المطلوب، ايه الموجود. مثلا الأراضي الزراعية في مصر، الصحارى في مصر، هكذا يعني. طيب ده قلنا مقصود بايه بعنوان الخريطة. طب مفتاح الخريطة، المفتاح الخريطة دي مجموعة من الرموز بيحطوها في الجنب كده. مجموعة من الرموز والألوان، ويوجد في أحد أركان الخريطة في مربع أو مستطيل. إيه أهميته؟ بيساعدنا على قراءة الخريطة وفهمها. بيحط لي أشكال هندسية كده ويكاتب لي كل جنب رمز. ده مثلا كذا، ده كذا، ده كذا، ده كذا. اللون مثلا بتاع الأنهار والبحار بيبقى لونه أزرق، اللون الأراضي الزراعية أخضر، اللون الصحارى لونه أصفر. فمفتاح الخريطة بمسك مفتاح الخريطة عشان أفهم إيه هي الرموز ومدلولاتها في إيه في الخريطة. طيب اتجاهات بقى. يوجد في اي خريطة سهم يشير لاتجاه الشمال. ماشي. اهميته يساعدنا في تحديد باقي الاتجاهات. بدل ما عرفت الشمال هعرف ان الجنوب تحته والشرق على يمينه والغرب على شماله. تمام. الجهات اللي بتنقسم لجهات اصليه. تكون الاصليه من 4 جهات: شمال، جنوب، شرق، غرب. دي الجهات الاصليه. طب الجهات الفرعيه. الجهات الفرعيه بيبقى في حاجه جنبه شمال شرق، يعني شمال شرق، وده جنوب شرق، ده جنوب غرب، ده شمال غرب. طيب ما المقصود بالخريطة والصورة؟ عرفناهم. طب ايه أهمية مفتاح الخريطة؟ طيب مقياس الرسم. ايه مقياس الرسم؟ مفهوم لمقياس الرسم بقى. مقياس الرسم النسبة بين المسافة على الخريطة ومقابلها على الطبيعة. مقياس الرسم هو النسبة بين المسافة على الخريطة ومقابلها على الطبيعة. يعني إذا كانت المسافة بين مدرستك وبين بيتك 500 متر، وأردنا رسم خريطة للطريق بينهما، فإننا نعمل إيه؟ هنعمل مقياس رسم. هنقول له كل 1 سنتي على الخريطة بيساوي 100 متر على الطبيعة. فيبقى إيه الطريق؟ هنقسم 500 على 100 يبقى 5 سم، أي أن المسافة بين منزلك ومدرستك 5 سم. تمام. قياس الرسم 1 ل10,000. ممكن نقول ايه؟ ان كل 1 سنتي بيقابله 10,000 سنتي في الطبيعة. خلاص. طيب ايه أهمية الخريطة؟ احنا يعني ايه أهمية الخريطة بالنسبة لنا؟ ايه اللي يخلينا ندرس الخريطة ونرسم الخريطة ونجيب خريطة نطبعها ونجيب خريطة، واخد لي بالك، ونشتري خريطة من المكتبة ونعلقها؟ الخريطة أهمية كبيرة في حياتنا. أول حاجة بتساعد الإنسان على تعرف الأماكن والمواقع. أعرف مصر بالنسبة للسودان فين، أعرف مصر بالنسبة لليبيا فين، ليبيا فين بالنسبة لمصر. طيب أعرف مثلا الدلتا دي في شمال مصر ولا في جنوبها. طيب تساعد المعلم على الشرح. المعلم أستاذ هيحط لك الخريطة ويبتدي يشرح لك على الخريطة دي، مثلا دي الدلتا، هنا أسوان، هنا مصر، هنا في القاهرة. تساعد التلميذ على المذاكرة. انت هتيجي بعد ما الأستاذ يشرح لك الدرس هتاخد الايه الخريطة وتقعد تذاكر عليها.
طيب لو في طيار مثلا، طيار عاوز يحدد الاماكن، وهوصل من نيويورك لواشنطن في امريكا، او مثلا هوصل من مصر للرياض، او همس ولا لدبي كده، سايح ماشي مثلا في مصر، عايز يعرف مثلا ايه هيوصل ازاي من الحسين للسيدة، او هيتحرك يروح الازهر، عايز يروح مثلا مصر القديمة كده. طيب المصطلحات، في بعض المصطلحات، الاطلس. ايه الاطلس ده؟ عباره عن مجموعه من الخرائط بمختلف انواعها ومقاييسها لاي مكان من سطح الارض. تلاقي كتاب كده مكتوب عليه الاطلس. الاطلس ده عباره عن ايه؟ عباره عن مجموعه خرائط فقط، ما فيش غير خرائط بس. تفتح تلاقي خريطة مصر، طيب دي خريطة الدلتا بالتفاصيل، ده خريطة الصعيد بالتفاصيل. طب الصورة، قلنا لقطة لجزء من سطح الأرض باستخدام آلة التصوير. طب الخريطة، رسم توضيحي لسطح الأرض أو جزء منه باستخدام مجموعة من الرموز والألوان ومقاييس رسم محددة. طب عنوان الخريطة، توضيح لما تحتوي الخريطة من بيانات. الخريطة هي دي خريطة إيه؟ طب مفتاح الخريطة مجموعة من الرموز والألوان، ويوجد في أحد أركان الخريطة يساعدنا على قراءة الخريطة وفهمها. طب اتجاه الشمال، اتجاه الشمال سهم بيوجد على الخريطة يشير إلى اتجاه الشمال. طب مقياس الرسم النسبة بين المسافة على الخريطة ومقابلها من الطبيعة. تمام؟ آه برضو الخريطة رسم توضيحي لسطح الأرض أو جزء منه باستخدام مجموعة من الرموز والألوان ومقياس رسم محدد. الصورة لقطة لجزء من سطح الأرض باستخدام آلة تصوير، حيث تظهر الأشياء في الصورة كما فيها الحقيقة. تمام. أهمية الخريطة، تعرفنا الأماكن والمواقع، تساعد المعلم على الشرح والتلميذ على المذاكرة. بيستخدمها بعض الناس زي الإيه؟ الطيار والإيه؟ والسائح. عنوان الخريطة يوضح ما تحتويه الخريطة من بيانات، ده ملخص الدرس. مفتاح الخريطة مجموعة من الرموز والألوان ويساعدنا على قراءة الخريطة وفهمها. الجهات الأصلية، الشمال، الجنوب، الشرق، الغرب، ده ملخص للدرس. اتجاه الشمال سهم بيوجد في أي خريطة يشير للشمال. الاتجاهات الفرعية، في عندي أدي الشمال أو أدي الجنوب وأدي الشرق وأدي الغرب، يبقى ده اسمه شمال شرق، ده اسمه جنوب شرق، ده اسمه جنوب غرب، ده اسمه شمال غرب. مقياس الرسم النسبة ما بين المسافة على الخريطة ومقابلها من الطبيعة. طيب التدريبات، الكتاب المدرسي بيدينا تدريبات. اكتب كلمة صواب أمام عبارة، حط صح وغلط. عدد الجهات الأصلية 5 جهات. الجهات الأصلية شمال وجنوب وشرق وغرب 5 جهات، ده صح ولا غلط؟ صح ولا غلط؟ غلط، هم 4 بس. طيب جهة الشرق تقابلها جهة الغرب، صح ولا غلط؟ الشرق بتقابلها الغرب، صح. طيب يوجد على كل خريطة سهم يشير إلى جهة الشمال، صح ولا غلط؟ يمكن رسم خريطة بدون دليل الرموز والألوان، ده صح ولا غلط؟ الشمال والشرق من الجهات الفرعية، ده صح ولا غلط؟ غلط؟ غلط. الشمال والشرق من الجهات الفرعية. الشمال والشرق من الجهات الفرعية. احنا قلنا ان في جهات أصلية وجهات فرعية. احنا قلنا الجهات الأصلية شمال جنوب شرق غرب، والجهات الفرعية شمال شرق جنوب شرق. فاكر؟ يبقى الشمال والشرق من الجهات الفرعية ولا من الجهات الأصلية؟ الشمال والشرق الجهات الأصلية. يبقى غلط، مش من الجهات اللي هو بيقول كده. طيب الخرائط والكتب من أدوات تعلم الدراسات الاجتماعية، صح ولا غلط؟ طيب ماذا يحدث إذا لم يحدد اتجاه الشمال على الخريطة؟ لو احنا ما حطيناش اتجاه الشمال على الخريطة مش هنعرف فين الشرق ولا فين الغرب ولا فين الجنوب في الخريطة. طيب لو رسمت الخريطة بدون عنوان مش هنعرف الخريطة دي بتاعت مين، بتاعت ايه يعني. دي ابقى انا مش عارف الخريطة دي بتاعت ايه. طيب اكتب المصطلح الجغرافي الذي تشير اليه كل عبارة من العبارات الآتية. رسم توضيحي لسطح الأرض أو جزء منه. ايه هو رسم توضيحي لسطح الأرض أو جزء منه؟ ايه هو المصطلح الجغرافي؟ رسم توضيحي لسطح الأرض أو جزء منه. الخريطة، ما هي ده تعريف الخريطة، ده مجموعة من الرموز والألوان ويوجد في أحد أركان الخريطة داخل مستطيل أو مربع. مجموعة من الرموز والألوان ويوجد في أحد أركان الخريطة داخل مستطيل أو مربع، ده إيه ده؟ مفتاح الخريطة. طيب النسبة بين المسافة على الخريطة ومقابلها على الطبيعة، ده إيه؟ نسبة بين المسافة على الخريطة ومقابلها على الطبيعة. لا ده مقياس الرسم. النسبة ما بين المسافة على الخريطة ومقابلها على الطبيعة دي إيه؟ ده اسمه مقياس الرسم. ماشي يا حبيبتي، مقياس الرسم. طيب اكمل العبارات التاليه بكلمه مناسبه. تعد الخريطه من الادوات المستخدمه في تعلم ايه؟ الدراسات الاجتماعيه او انت بتقول الجغرافيا. المسافه على الخريطه وما يقابلها على الطبيعه يدل على ايه؟ المسافه على الخريطه وما يقابلها على الطبيعه يدل على ايه؟ على مقياس الرسم. طيب يساعد ايه؟ اتجاه ايه في تحديد باقي الاتجاهات؟ اتجاه الشمال. هو بيحط لك اتجاه الشمال في الخريطه ويقول لك ايه؟ اعرف الاتجاهات التانيه.
بيساعد اتجاه الشمال في تحديد باقي الاتجاهات. من امثله الرموز المستخدمه في الخريطه، ايه هي الرموز المستخدمه في الخريطه؟ الحاجات اللي مستخدمه في الخريطه، الرموز. في عندنا بيبقى في الوان، بيبقى عندنا في مثلثات، مثلث، مربع، مستطيل، اشكال هندسيه يعني. طيب الجهه المقابله لجهه الغرب هي جهه ايه؟ الغرب. جهه الشرق، في شمال وقبله الجنوب، والشرقي قبله الغرب. طيب بما تفسر أهمية الخريطة في حياتنا، قلنا إن الأستاذ بيشرح لك عليها وأنت بتذاكر عليها. في بعض الطيار عايز يعرف مكان معين، السايح عايز يعرف مكان معين، تمام؟ لها أهمية. طيب بما تفسر وجود دليل الرموز والألوان بالخريطة عشان يعرفنا هي إيه المطلوب مننا نعرفه في الخريطة. ماشي؟ سجل المقصود بكل مصطلح من المصطلحات الجغرافية الآتية في جدول: الخريطة ومقياس الرسم والصورة ومفتاح الخريطة. خلاص؟ احنا قلنا الكلام ده؟ صحيح؟ طيب قلنا الخريطة هي ايه، ومقياس الرسم هو ايه، والصورة ومفتاح الخريطة، قلنا كذا مرة. طيب في تدريبات تانية بقى جاية من امتحانات سابقة، يعني دي مثلا قنا، محافظة قنا 2020، الإسماعيلية 2020، بورسعيد 2020، أسيوط 2019. ده سؤال جه في الامتحان، جه في الامتحان اوريدي. طب يساعد ايه على قراءة الخريطة وفهمها؟ بيساعد ايه على قراءة الخريطة وفهمها؟ مفتاح الخريطة بيساعدك على قراءة الخريطة وفهمها. طيب مجموعة من الخرائط بمختلف أنواعها ومقاييسها، إيه هو مجموعة من الخرائط؟ قلنا الأطلس، الأطلس مجموعة من الخرائط بمختلف أنواعها ده. تعد الرحلات والإنترنت من الأدوات المستخدمة في تعلم إيه؟ الدراسات الاجتماعية. ده يساعد اتجاه إيه في تحديد باقي الاتجاهات؟ الشمال، مهم أوي الشمال لأنه بيحطه لك في الخريطة وعلى أساسه أنت تعمل الجنوب والغرب والباقي، الجنوب والشرق والغرب. مقياس الرسم هو النسبة بين المسافة على الخريطة ومقابلها على الإيه؟ على الطبيعة أو على الأرض. مقياس الرسم ونسبة من المسافة على الخريطة ومقابلها على الأرض، تمام؟ تساعد إيه على تعرف الأماكن ومواقعها؟ تساعد إيه على تعرف الأماكن ومواقعها؟ هي الخريطة. طيب يستخدم كثير من أفراد الخريطة مثل التيار وإيه؟ والسايح. يعتبر دي جت في أسيوط 2019. طيب يعتبر اتجاه الشمال من الجهات الأصلية، تمام؟ طيب هنعمل صح وغلط. الخرائط والكتب من ادوات تعلم الدراسات الاجتماعيه، صح ولا غلط؟ دي جت في امتحان في السويس 2020. صح. عدد الجهات الفرعيه 5 جهات، بينما الجهات الاصليه 3 جهات، صح ولا غلط؟ غلط. عدد الجهات الفرعيه الفرعيه جنوب شرق، جنوب 4، والثانيه برضه 4. طيب يمكن رسم الخريطه دون دليل الرموز والالوان، ده صح ولا غلط؟ يشير السهم الموجود اعلى الخريطه الى اتجاه الجنوب، ده صح ولا غلط؟ غلط. بيجي يشير ناحيه الشمال. الشمال والشرق من الجهات الفرعيه، غلط ولا صح؟ نتعرف موقع اي مكان باستخدام الخريطه، صح ولا غلط؟ صح. رموز الخريطه قد تكون اشكال هندسيه او طبيعيه او الوان. صح. طيب الخريطه هي المفروض تبقى اشكال هندسيه طبيعيه، دي لا. الخريطه هي صوره مصغره من سطح الارض او جزء منه. صح. يساعد مقياس الرسم على تحديد اتجاه الشمال على الخريطه. لا، مقياس الرسم ده المسافه ما بين الايه على الخريطه وعلى الايه على الطبيعه. يوضح عنوان الخريطه ما تحتويه الخريطه من بيانات. لا، بيوضح ايه هي الخريطه نفسها، يعني يوضح عنوان الخريطه ما تحتويه الخريطه من بيانات، ممكن صح برضو، يعني هو بيقول برضو ايه دي. الشمال الشرقي من الجهات الاصليه، صح ولا غلط؟ الشمال الشرقي من الجهات الاصليه، صح ولا غلط؟ غلط. اتجاه الواقع بين الجنوب والغرب، الجنوب والغرب بنسميه ايه؟ شمال شرقي ولا جنوب غربي ولا جنوب شرقي ولا شمال شرقي ولا ايه؟ بين الجنوب والغرب هنسميه جنوب غربي، الجنوب الغربي. طيب النسبه من المسافه على الخريطه ومقابلها على الطبيعه تسمى ايه؟ تسمى ايه؟ مقياس الرسم. من انواع الرموز المستخدمه في الخريطه اشكال هندسيه ولا رسوم ولا الوان، وكل ما سبق. كل ما سبق. اشكال هندسيه ورسوم والوان، ماشي؟ من الادوات اللي تستخدم لدراسه ماده الدراسات الاجتماعيه ايه؟ الخريطه والكمبيوتر والرحلات وكل ما سبق. كل ما سبق، مش كده؟ طب يساعد ايه على قراءه الخريطه وفهمها؟ يساعد ايه على قراءه الخريطه وفهمها؟ مفتاح الخريطه. مفتاح الخريطه هو اللي بيساعدك على قراءه الخريطه وفهمها. ماشي. قياس 1 على 20,000 يعرف بالمقياس ايه؟ الكتابي ولا البياني ولا الخطي ولا الجذري؟ ليه صعبة ليه؟ 1 ل 20,000 خط، يعني بيقول لك ده ايه؟ ده ايه المقياس الرسمي. طيب هو مجموعة من الخرائط بمختلف انواعها ومقاييسها، مجموعة من الخرائط، خرائط بس قلنا يعني ايه؟ اللي هو الاطلس، ماشي تمام؟ صح كده؟ يوضح ما تحتوي عليه الخريطة من بيانات، دي ايه؟ ده عنوان الخريطة.
لقطه لجزء من سطح الارض باستخدام آلة التصوير، دي اسمها ايه؟ دي الصوره، اللي هي الصوره. رسم توضيحي لسطح الارض او جزء منه باستخدام مجموعه من الرموز والالوان، ديت اللي هي الايه؟ الخريطه. سهم يوجد في احد اركان الخريطه نتعرف من خلالها على الجهات المختلفه، اللي هو سهم الشمال. مجموعه من الخرائط بمختلف انواع مقاييسها لاي مكان من سطح الارض. هو النسبه بين المسافه على الخريطه ومقابلها على الطبيعه. نسبه ما بين المسافه على الخريطه ومقابلها على الطبيعه. مقياس الرسم. الخرائط والكره الارضيه والاطلس والرحلات دي عباره عن ايه؟ دي ادوات دراسه الايه؟ المواد الاجتماعيه. بما تفسر اهميه مفتاح الخريطه. ايه هو اهميه مفتاح الخريطه؟ هيعرفنا ايه مفتاح الخريطه. هيدينا هنعرف نقرا الخريطه، نعرف ايه الخريطه فيها ايه بالظبط، هي بتدل على ايه، كل الرموز دي بتدل على ايه. اهميه وجود اتجاه الشمال على الخريطه. اهميه وجود اتجاه بيعرفنا اتجاهات الثانيه، بيعرفنا فين الجنوب وفين الشرق وفين الغرب. اهميه عنوان الخريطه، اعرف الخريطه بتتكلم عن ايه. اهميه الخريطه في حياتنا. الخريطه قلنا ان احنا بندرس بيها، بنحطها بنعلقها عشان الاستاذ يشرح عليها، وناخدها احنا نذاكر بعد ما الاستاذ يشرح لنا نذاكر عليها. الطيار محتاجها عشان يحدد الاتجاه عشان يوصل للمكان اللي هو عايزه. السايح محتاجها عشان برضه يروح يشوف هيروح فين. وجود دليل الرموز والالوان على الخريطه عشان نعرف هي بالظبط هي ايه بالظبط، الخريطه دي رايحه فين وجايه منين.